في الوجود سواك ربي يعبد، كلا ولا مولى سواك فيقصد. يا من له عنت الوجوه بأسرها حبا وكل الكائنات توحد. أنت الإله الواحد الفرد الذي كل القلوب له تقر وتشهد. يا من تفرد بالبهاء مع الثناء في عزه وله البقاء السرمد. يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، تعيش عمرك كالحيران كالساهي. ارجع إلى الله واقصد بابه كرما، والله والله لا تلقى سوى الله. إذا كان شكري نعمة الله نعمة علي له في مثلها يجب الشكر، فكيف وقوع الشكر إلا بفضله؟ وإن طالت الأيام واتصل العمر، إذا مس بالسراء عم سرورها، وإن مس بالضراء أعقبها الأجر. وما منهما إلا له فيه منة تضيق بها الأوهام والبر والبحر. سبحان ربي ما قصدت حماه إلا وعدت بفرحتي ورضاه، وارتاح قلبي من سؤال عباده، وانزاح همي من جميل عطاه. يا أيها الراجي وتطلب غيره، من رام غير الله خاب رجاه.